السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. معكم حمزة سليم ومقطع جديد. موضوعنا اليوم من سلسلة خلف الكواليس. اليوم راح أقوم بتصوير منتجات، ومنتجنا اليوم اللي هو الشوز. في البداية راح أحكي عن السيت اب اللي استخدمته في جلسة التصوير. قمت باستخدام إضاءة ستروب فلاش نايس فوتو GA 200 كي لايت. وضعت أمامه ديفيوزر عشان يعطيني إضاءة ناعمة على المشهد، واستخدمت أرضية سوداء وأيضا خلفية سوداء. طبعا راح أقوم بالتصوير بكاميرا كانون 1200D مع عدسة 50 مل 1.8. بالنسبة لإعدادات الكاميرا 1/200 شتر سبيد، فتحة العدسة f8 والISO 200. الآن راح أقوم بالتصوير بهاي الإعدادات ونشوف شو راح يطلع معنا نتيجة. هاي النتيجة المبدئية فقط باستخدام الكي لايت. طبعا نسيت أحكي لكم إن هذا الديفيوزر صناعة يدوية، قمت بصناعته في فيديو سابق. اللي ما حضر فيديو صناعته راح أترك لكم الرابط في الديسكربشن. الآن راح أقوم بإضافة إضاءة للخلفية، أيضا نايس فوتو GA 200 ستروب فلاش. وضعت عليه جل ألوان أحمر وأخضر عشان يعطيني إضاءة أو لون مقارب أو متناسق مع لون الشوز. هاي الصورة بعد ما قمنا بإضافة إضاءة للخلفية باستخدام جل ألوان أحمر وأخضر. الآن راح أقوم بإضافة إضاءة ثالثة عشان يضيء لي المنتج من الخلف، أيضا نايس فوتو. وضعت عليها علبة برينجلز عشان ما تنتشر الإضاءة، تحصر لي الإضاءة بخلفية المنتج فقط. وضعت عليها ورق فاين كلينكس عشان يعطيني إضاءة ناعمة. الآن راح نقوم بأخذ لقطة بعد ما أضفنا الإضاءة الثالثة ونشوف شو راح يطلع معنا نتيجة. هاي الصورة بعد ما قمنا بإضافة إضاءة ثالثة لإضاءة المنتج من الخلف. هاي الصورة قبل إضافة إضاءة خلفية المنتج، وهاي الصورة بعد إضافة إضاءة خلفية المنتج. خلينا نجرب شوز ثاني ونشوف شو راح يطلع معنا نتيجة. هاي الصورة مع الشوز الثاني. خلينا نجرب نغير جل الألوان للخلفية ونشوف شو راح يطلع معنا نتيجة. راح أقوم بوضع جل أزرق بدل الأخضر مع الأحمر، نشوف شو راح يطلع معنا نتيجة. هاي شلنا الأخضر وبدنا نضع بداله أزرق. طبعا جل الألوان اللي بستخدمها حكيت عنها في فيديو سابق أيضا. اللي ما حضر فيديو جل الألوان اللي بستخدمها راح أضع لكم أيضا الرابط في الديسكريبشن. الآن راح نقوم بتجربة لقطة بعد ما قمنا بوضع جل الألوان الأحمر والأزرق بدل الأخضر والأحمر. أوه، أعطاني لون نهدي جميل. طب خلينا نحط أزرق لحال، نجرب فقط الأزرق. طبعا تقدر تحط حسب قوة اللون اللي بدك إياه، تحط طبقة واحدة أو طبقتين أو 3 طبقات. أنا حطيت طبقتين لون أزرق. وهي شلنا الأحمر. هذا مع اللون الأزرق، والله جميل متناسق مع الشوز. طيب بدي أورجيكم لو شلت علبة البرينجلز اللي هو السنوت شو راح يطلع معنا نتيجة، عشان أورجيكم الفرق وشو فائدة استخدام علبة البرينجلز. الآن راح نجرب الإضاءة الثالثة بدون علبة البرينجلز. شايفين كيف صارت الإضاءة؟ أولا إضاءة حادة منتشرة في كل المكان، وأخفت تفاصيل الشوز من الخلف. عرفتوا الآن شو فائدة علبة البرينجلز في التصوير؟ طيب في آخر تكوين في هذه الجلسة قمت بتغيير الشوز، وأيضا قمت بتغيير الأرضية من سوداء أرضية خشب. نفس إعدادات الإضاءة، خلفية طبعا جل أزرق، لكن قللت الأيزو ل100 فقط. هذا اللي قمت بتغييره. الآن راح نقوم بتجربة عدة لقطات ونشوف شو راح يطلع معنا نتائج.
هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الموضوع عجبكم والكل استفاد. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا في القناة وتشاركوا الحلقة بين أصحابكم المهتمين بالتصوير. يعطيكم ألف عافية والسلام عليكم.